أسماء الأفعال والأصوات ما ناب عن فعل كشتى ناوصه هو اسم فعل وكذا أو وهومه وما بمعنى افعل كآمنا كثر وغيره كوي وهيهات نزر والفعل من أسمائه عليك وهكذا دونك مع إليك كذا رويد بله ناصبين ويعملان الخفض مصدرين وما لما تنوب عنه من عمل لها وأخر ما لذي فيه العمل واحكم بتنكير الذي ينون منها وتعرف سواه بين وما به خطب ما لا يعقل من مشبه اسم الفعل صوتا يجعل كذا الذي أجدى حكاية كقب والزم بنا النوعين فهو قد وجب.